السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة النعمة. وقناة النعمة كترحب بكم وكترحب بالمتابعين ديالها وكترحب بالبنات الغزالات الفنات والميمات، وكترحب بالبنات المبتدئات اللي باغيين يحسنوا حياتهم، اللي باغيين يحسنوا الوضع ديالهم وديال الاسرة ديالهم. اكيد حنا كنعاونوهم وكنعطيهم نصيحة وكنشدوا بيديهم. هاد القناة كتعاون البنات تساعدهم باش يقدروا يوفروا مبلغ المال، يقدروا كيفاش يربحوا الوقت ديالهم، كيفاش يعني ينظموا الميزانيات ديالهم. اليوم غنشارك معكم الميزانية وغنشارك معكم ال stock وغنشارك معكم الكرتون د رمضان. هاد الميزانية اللي كنقسم راه كنقسم الميزانية ديال 40000 ريال، يعني 40000 ريال ما فيها لا ويفي لا ما لا ضو لا والو. فيها هاد الميزانية يعني ديال الاسرة، يعني ديال البيت بس، يعني وكنشري منها واحد الدواء، ولكن يعني هكا يعني هذه ديال الميزانية بس باش نكونوا متفقين. القناة ديالي راها كتنظم الميزانيات، كتعطي نصائح للبنات المبتدئات. وشكرا للناس اللي كيديروا لي التعاليق، وما تنساوناش من j'aime. ونبداو الفيديو ديالنا على بركة الله. غنشارك معكم اليوم التقضيه ديالي اللي تقضيت، وانا كنتقضى شهر كيكمل الشهر. الا لاحظتوا انا التقضيه اللي وريتكم داك النهار، اليوم غنوريكم يعني كملت بها الشهر. لاحظتوا الشهر اللي فات لو رجعتوا الفيديو غتلقاو السكر، غتلقاو كسكسو، غتلقاو يعني كان مغاير. اليوم لا، اليوم الاشياء اللي انا ناقصني جبتهم. هكا كنكمل شهر بشهر، ونوريكم الاشياء اللي انا جبتها رمضان. وغنوريكم ملي كنهضر لكم على الحبوب كنقول لكم دخلوها في التغذية ديالكم، انا كندخلها في التغذية ديالي. يعني انا من الناس اللي ما كنفضلش يكون مثلا ناكل العجائن بزاف، كنفضل الحبوب. هاد الحبوب هادي مزيانه خصوصا في الليل، نستعملوها بواحد الطريقة اكيد غادي تنفعنا مع العائلة ديالنا ومع الوليدات ديالنا. وغنوريكم شنو الاشياء اللي انا محتفظة بها ان شاء الله رمضان. الله يطول لنا العمر وربي يجيب لنا بالصحة والسلامة. ونصح واحد النصيحة للبنات خصوصا المبتدئات، يعني انا ماشي اي حاجة شفتها عند شي وحده في تقسيم الميزانية او اي وحده شفتها عندها في التقضيه نجيبها. خصني نشوف انا شنو اللي كنستعمل في البيت ديالي، وشنو الاشياء اللي انا كناكلها، وشنو الاشياء اللي كنستعملها، اللي غنخزن الاشياء، شنو الاشياء اللي غنستعملها. ماشي نضيع الفلوس ديالي في واحد الاشياء وانا ما غنستعملهاش. هذه من النصائح اللي كنعطي. ماشي غنشوف اي وحده شرات شي حاجة نشريها، لا، خصني نشوف نفسي اشنو غنستعمل. لان ملي كنشوف نفسي شنو كنستعمل الحاجة ماشي غنشريها وتضيع. ومن كننصح مثلا ماشي غنمشيو حنا دوك المولات كبار المذكر الاسماء ديالهم ونبقاو نشريو. دائما كنقول لكم نشري الاشياء الضرورية. كاين فيهم شي حاجات اللي خصنا نشريهم، كيكون فيهم solde، كيكون فيهم اشياء زوينة، كتكون الاشياء بحال نوريكم ها نتوما بحال دابا هذه هي يمكن لك تحتفظي بها كتبقى هكا يعني مزيانه، احسن من مثلا غادي نشريها. مثلا انا جبتها هي من الهري، اللي غنستعملها في هذا الشهر مثلا، نستعملها دابا نقدر نستعملها يومين سيمانه، ما غاديش بحال دابا هذه غنحتفظ بها واحد المدة طويلة. يعني الا بقات مثلا انا عندي stock او عندي شي حاجة غادي نخليها بحال هكا، يعني كنحتفظ بها الكرتون رمضان هكا غتبقى ما غتضيعش. ونشوف التاريخ يكون اللي ماشي من حاجة ما تضرنيش وما تضرش وليداتي، فهمتوني؟ هادشي اللي كنقول لكم. والحبوب اللي كنقول لكم مثلا انا كنستعمل الحبوب، ها نتوما كنجيب الذرة، كنجيب الروز ها هو، كنجيب سميتو، كنجيب الشعير ها هو كنستعملو، ها هي ريحه التقديه يلاه جبتها. وكتجيب بحال هكا دابا الفول، هاد الاكلة نشاركها معكم، هذه كنستعملوها في البرد، كندير معها العجائن، هذه كتكون تتعاون، فهمتوا؟ يعني ماشي غير العجائن هكا، كنستعمل معها واحد الحاجة اللي راه مزيانه صحية، فهمتوني؟ ودابا انا نوريتكم الاشياء اللي شاركت معكم، الاشياء ديال الكرتون رمضان ها هي. دابا انا كنحتفظ بجوج باكيات ديال الكسكسو، لان ما كنستعملش كسكسو بزاف في رمضان، كنستعملو جوج مرات، كنستعملو في النص واللي 27 كنديرهم. هذه خلاص الشعرية وريتها لكم، الباكيه ديال الشاي، الحمص ها هو يا شاريه، والعدس ها هو شاريه مخليه، الفول، الفرماج هذا غير ديال الشهر، يعني الاشياء حنا كنجيبوها. وكاينه الزبدة، زبدة وزبده واحدة اخرى، كاين جوج ديال الزبدات غير الكرتونه ما عرفتش فين حطيتها. كاين الزبدة، وهذه واحد هذا المصروف، هذا الصرف اللي كنشاط ليا منين تقطيت، اللي كنت راه انا ملي كنت كنشارك مع البنات كنقول لهم انا مثلا هاني كندي 10000 ريال ولا كندي 9000 ريال، يعني كتكفيني ملي كنرد. هنا رديت اللي رديت لها 10000 ريال، انا اللي رديت منها المصروف الاشياء، لان كنخصص انا لهري 10000 ريال كل شهر، كندير 10000 ريال. البنات اللي كنت شافوا التقسيم الميزانية ديال الشهر ديال اللي فاتت، الفيديو اللي فات، غادي يعرفوا شنو. دابا انا هذا الصرف اللي رديته انا حطيته باش نوريكم بانني انا راه الميزانية ها شنو اللي كندير فيها. وقلت في الكرتونه ديال رمضان دائما كل شهر كنخبع 200 درهم، كنحطها هاد 200 درهم كنحطها مع هاد الكرتونه ديال رمضان كنخليها. هذه ديما تنحتفظ بها باش الا خصني شي حاجة لحام، شي حاجة باش هكا. شوف، حنا ملي كنحتفظوا بالاشياء نحتفظوا حتى بالفلوس، لان حنا ملي كنحتفظوا بالمواد ربما تضيع، اما الفلوس حتى هي اللي كنحتفظوا بها بغينا نشريو. لان شنو قلت انا؟ مثلا راه كاينه وحده كتشري مثلا جبن، كتشري طون، كتشري هذيك غياكلوه ولادها. انا ما غادي مثلا ما غنستعملوش. نقدر انا مثلا نكون غنستعمل غير سميدات شعير، نقدر نكون غادي نستعمل غير الحريره، نقدر نستعمل اشياء اللي انا غناكلها. شوف انا شنو غادي ناكل، ملي غنحتفظ بفلوس هي نقدر نشري بها، يعني ما تكون عندي فلوس غنشري. وقلت ملي كنت هضرت معكم على تقسيم الميزانيه، انا راه كنت وريتكم، قلت لكم تندير 200 درهم الاسبوع باش نكونوا عارفين اشنو كنديروا. راه ملي كنكونوا كنديروا الميزانية وكنوفروا، يعني التوفير راه كنكونوا كنوفروا واحد المبلغ كنخليوه عندنا هكا. راه ماشي كنجيو نجمعوا الفلوس، راه حنا كنبداو خطوة بخطوة وكيكون عندنا واحد العزيمه، اكيد هي اللي كتخلينا يكون عندنا كل الاشياء. راه ما يمكنش ما تكونش عندنا واحد العزيمة ونكونوا كنبدلوا فلوسنا بشي حاجة ونقولوا غنجمعوا الفلوس. لا، راه ماشي هكا. لا، تكون عندنا واحد العزيمة وكننظموا وقتنا وكنقولوا شنو باغيين نديروا، شنو باغيين نحققوا. وكنا كنهضروا على الكارطون رمضان، حتى من الصابون كنشريه، هذاك المنظف ديال الاواني كنستعملوه بكثرة في رمضان، حتى هو كنحتفظ به، كنحتفظ بجوج بحال هادو. خلاص الزيت راه عندي 10 يطرو، عندي 5 هنايا حطيتها وعندي وحده اخرى. وخلاص السكر راني محتفظة به، لان عندي واحد البلاصة كنحط فيها كاع الاشياء اللي انا غادي نحتفظ بها برمضان باش ما ديرش الريحة وما تكونش واحد البلاصة فازقه وما تكونش واحد البلاصة فيها البرودة او الغموله. وكنسد عليها في شي ميكا، لان كنخافوا شي حشره، شي حاجات تمشي تدخل تضيع لنا السكر مثلا، خصوصا السكر والاشياء اللي بحال هكا. من الافضل نشريو مثلا سنيده، اللي كيبغي سنيده يشريها، اللي كيستعمل السكر حتى هو يشري السكر. حتى من الملحه، الملح حتى هي كنجيبها، يقول لك الملحة مثلا، حتى الملحة حتى هي، كلشي اي حاجة خصني. شي مثلا شاط لي الصرف جبت هذه احتفظت بها، احسن ما يبقى لي الصرف في جيبي، لاني غادي مثلا غادي نضيعوه في شي حاجه. ولان شوفوا نقول لكم واحد الاشياء اللي كاين، بعض الناس كتظن بان، ملي كنظنوا بان الصرف راه شي حاجة هينه، بحال دابا هادو، شتي هادو هما اللي كيديروا هادو، هادي بحال هادي، وهادي هي اللي كدير هادي وكدير كترجع دير لك هادي. بهذا الصرف هذا الا كنتي كتعرفي تجمعيه اكيد وما كتبدريش، اكيد غديري واحد الحاجة اللي غتوصلي لها من بعد. حنا انا شاركت معكم كل يوم تقسيم الميزانية ديال 40,000 ريال، وحاولت نشارك معكم stock ديال رمضان، لان الكرتونه كل وحده شنو كيسمي، انا كنقول stock ديال رمضان. وريتكم التقديه اللي تقديت. هادو جبتو من، راكم عارفين، من المتاجر الكبار. جبت هاد الفينو، جبت السميده، لانني هادشي ما كنستعملوش، وخاصة الدقيق خاص راه عندي، والدقيق ديال الزرع حتى هو عندي. يعني هاك الشهر تيكمل شهر. راه دائما كنقول لكم واحد الحاجه، شتي اللي نقول لكم، بعض الناس ما كيصدقوش. مثلا كنقول لهم مثلا تقضيت، انا مشيت للهري وتقضيت ب 6000 ريال، لاني تقضيت ب 6000 ريال، لاني الشهر كيكمل شهر. راه ما يمكنش، راه حتى ندير حتى 40 فيش 40 هذه كاملة ديال الهري ومشيت نتقضى كاع داكشي اللي خصو يكون عندي في الدار، اكيد ما تكفانيش. حنا ملي كنقولوا راه مثلا انا تقضيت بهاد الكمية وراني جبت هادشي، لانني كنستعمل واحد السياسه، الشهر كيكمل شهر. ودائما ملي كنتقضى كنجيب واحد الحويجه زايدة عارفاها انا غادي نحتفظ بها، الشهر الاخر ما غاديش نحتاجها. يعني هكا كنبقى حتى واحد الشهر ما كان هذيك الفلوس اللي غنتقضى بها كناخذها. راني علمتكم هاد الطريقه، الناس اللي متبعني في القناه، الناس اللي متبعين في القناة اكيد انا علمتهم هاد الطريقة هذه، شهر كيكمل شهر. وشكرا للجميع، وشكرا للناس اللي كتدخل وكتشوف الفيديو وكتخلي عليه التعليق. اكيد اي نصيحه، شي بنت بغات شي تقسيم الميزانيه، اي حاجة غنعاونكم. كونوا اكيد انا كنعاون الناس وكان باش تكونوا في المستقبل احسن، ودائما طلبوا المعونة من الله سبحانه وتعالى. وشكرا للجميع ومع السلامه.